السلام عليكم عمي مختار، هذه 407 la 2 لتر moteur essence. عندنا واحد الرعشه في الموتور، يعني الاخ بدل لها ال capteur تاع ال vilebrequin، بدل لها ال capteur تاع البراكه، بدل لها les injecteurs، بدل يعني كاع واش قالوا له بدل، بدل سكانا، دار كلش. قعدت لنا ال capteur هذا تاع الريح. تفضل خويا رضوان وسيلو اسمه. هذاك. هذا ال capteur تاع الريح هذا ماش يعمل، بدلنا كيف كيف. كي نحيو كاع ال système تاع كي الريح هذا، يوصلوا. نديروه direct. Supprimer هذايا. هذاك الموتور يزيد ويستابيلي روحه. الموتور يزيد شوية في الريجيم ويستابيليزي، ما يزيدش يرعش. الله يجازيك عمي مختار، تقدر تقول لنا وشنو هذا مع كما نقولوا احنا l'expérience اللي عندك، الله يبارك، بارك الله فيك. السلام عليكم.